هما واقفين مورايا وانا بدون تفكير خويت المطايب في القادوس ديال الطواليت، لدرجة داك البخار ديال المقراج حرقني في يدي شوية، وبدلت اليد وكملت حتى خويتو كامل. وكون كنت عارفه اش كان كيتسناني من هاد الليلة عمرني كنت نفكر ندير. كملت داك المقراج في الطواليت، جيت ندور نشوف ولاد عمامي بانوا ليا كيسدوا عليا في الباب. بقيت كندق يحلوا عليا، ولكن بقيت كنسمع غير في النفس ديالهم والضحك ديالهم برا. عرفت بلي سدوا عليا بالساقطه. ما بغيتش ندق بالجهد نفيق العائلة، حيت كيف ما كان الحال غادي يجمعونا كاملين. اللهم سكت حتى يحلوا ليا. بقيت ساقر في ديك الطواليت كنسمعهم شوية بشوية حتى تقطع حسهم في مرة. ما تقولش لي نزلوا خلوني. في ديك اللحظة حسيت بنفسي ضياق، خاطري تزير، كنحاول نتنفس، كنحس بحال شي حجره مثقلة ليا على صدري. بقيت كندق في الباب زعما الا كانوا باقيين يحلوا ليا حيت زادوا فيه، ولكن والو، ما سمعت حتى صوت من برا، وسمعت صوت من داخل معايا في نفس المكان.